السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير على خير. نتوما كتشوفوا الفيديو ديال اليوم. الوغ اليوم قررت انني ندير واحد السلسله جديده خاصه بالناس اللي كيقراو، خاصه بالتلاميذ ديال الاولى بكالوريا في الماده ديال الفرنسيه. بطبيعه الحال كاملين كنعرفوا ان اصحاب السيزيام كيدوزوا الفرنسيه في الجهوي. هذا علاش قررت انني ندير واحد السلسله صغيره نجمع فيها الدروس اللي كيقراوهم طيله السنه، ونشرح كل درس مفصل بطريقه بسيطه اللي يقدر الانسان زعما يستوعبها ويفهمها ويبقى عاقل عليها بدون تعقيدات. الوغ الدرس ديال اليوم كنعرفوا كاملين انه البروغرام ديال السيزيام كيقراو ضروري انهم يقراو لي شون ليكسيكون او لا الحقول الدلاليه. غادي نشوفوا اليوم الدرس ديال لي شون ليكسيكون ونحاولوا نبسطوه، نعطيو اون بتيت ديفينيسيون اي دي زيكزامبل، وفي الاخر غنعطيكم واحد ليكزارسيس باش هكذا تقدروا المهم تفهموا الدرس بطريقه بسيطه وتبقاو عاقلين عليه ان شاء الله، باش ضروري غادي يكون في الامتحان. الو لا ديفينيسيون ديال لي شون ليكسيكو. Qu'est-ce qu'un champ lexical? Un champ lexical, c'est l'ensemble des mots, qui, dans un texte, qui peuvent être des noms, ou bien des adjectifs qualificatifs, ou bien des verbes, et qui se rapportent à une même notion. Ça veut dire, un champ lexical هو واحد المجموعه ديال الكلمات اللي كيكونوا في واحد لو تكست معين اللي كينتميو لواحد الحقل دلالي، ولا كيكون المعنى ديالهم كيكونوا مثلا كلمات كتار كيكون المعنى ديالهم كاملين كيتجه في واحد لا نوسيون معينه. وهاد لي مو يقدروا يكونوا دي نون ou bien des adjectifs qualificatifs ou bien des verbes. C'est l'ensemble des mots dans un texte مجموعة ديال لي مو كلمات كيكونوا في واحد لو تكست qui se rapportent à une même notion. كينتميو لواحد لا نوسيون، يعني واحد المعنى، عندهم معنى واحد، ويقدروا يكونوا سي مو سي peuvent bien, les mots peuvent être des adjectifs qualificatifs, des noms ou bien des verbes. C'est l'ensemble des mots dans un texte. واحد المجموعه ديال الكلمات كيكونوا في واحد لو تكست، واحد النص qui se rapporte à une même notion، عندهم كيتجهوا في لواحد المعنى واحد، يعني يكونوا كلمات مختلفين ولكن المعنى ديالهم واحد. هاد لي مو هادو يقدروا يكونوا des adjectifs qualificatifs ou bien des noms ou bien des verbes. هذا هو التعريف البسيط ديال لي شون ليكسيكو. نشوفوا دابا شي اكزامبل. هذه ديفينيسيون. شوفوا دابا شي اكزامبل.
Alors, par exemple, نشوفوا مثلا le mot chaise. ناخدو chaise كرسي. ناخدو مثلا table. ناخدو عاود miroir مرآة. هاد لي مو هادو الا بغينا نشوفو الحق الدلالي ديالهم اولا لو شون ليكسيكال ديالهم باش نقدروا نجمعوهم. غادي يتجمعوا في دي زوبجي، سو سون دي زوبجي. يعني هادي شيز طابل ميغوار الحق الدلالي كيتجمعوا في لا نوسيون، كيتجمعوا في هاد لا نوسيون. لا نوسيون ديالهم هي اوبجي. نشوفوا عاود ان اوتر اكزامبل. مثلا فيسبوك. هاد ليكزامبل غتبقاو عاقلين عليه. انستغرام. يوتيوب. هاد لي مو فيسبوك انستغرام يوتيوب الحق الدلالي ديالهم بطبيعه الحال هو الميديا. المهم هذا مثال مبسط جدا وغادي تبقاو عاقلين عليه حيت كلشي كيستعمل هذا الشيء. هذا اسهل مثال غتبقاو شادين به الكور. نشوفوا مثلا ان اوتر اكزامبل. مثلا ما يد ني انف تيت راس. هادو كاملين لاش كينتميو في نظركم؟ كينتميو اتر هيومان. اتر هيومان انسان. ماشي ضروري يكونوا غير 3 ديال لي زيكزامبل، يقدر يكون ان جروب دي مو يعني بزاف ديال لي مو. انا كنعطيكم غير امثله بساطين 3 من كل واحد. شيز طابل ميغوار الشون ليكسيكال ديالهم هو لوبجي شيء. فيسبوك انستغرام يوتيوب الشون ليكسيكال ديالهم هو الميديا. و ما ني تيت نقدروا نزيدو بوش دي زوغاي المهم اي حاجه. هادو كاملين لو شون ليكسيكال ديالهم يعني الاعضاء ديال الجسم كامل كينتميو لان اتر هيومان. الوغ دابا غادي نشوفوا ان اكزرسيس. غادي نعطيكم دي مو وانتم فكروا قبل ما نجاوب انايا وبطبيعه الحال ان شاء الله غتكون لا ريبونس ديالكم صحيحه. المهم ليكزرسيس غادي نشوفوا فيه. غنعطيكم انا دي مو كيف قلت لكم وانتم غادي تشوفوا لو شون ليكسيكال ديال هاد لا سيري ديال لي مو. مثلا maison, jardin, villa, غادي نشوفوا شنو هو. المهم انا غنخلي لكم شويه الوقت بما كتبت لي زوطخ زيكزامبل ونعاود نرجع لكل وحده نريبوند عليها بوحديتها. جوج. نشوفوا مثلا élève cahier élève cahier tableau classe classe père mère frère et sœur.
tristesse, peur, joie. نكتفيو بهذا القدر وان شاء الله راه كل مهم غير اكزامبل واحد منهم راه غادي يبين لكم، غادي يعطيكم زعما غادي يخليكم تفهموا مزيان وانتم تقدروا تزيدوا دوطخ زيكزارسيس باش تمرنوا. مثلا ميزون، جاردان، فيلا. شنو هو الحقل الدلالي ديالهم؟ شنو غادي يكون؟ غادي يكون هو lieu، مكان. ميزون سي ان lieu، جاردان سي ان lieu، فيلا سي ان lieu. نقدروا نزيدو بارك، نزيدو بزاف ديال الحوايج. بارتمون كاملهم كينتميو للحقل الدلالي اللي هو lieu. ندوزو للثاني élève، كايي، تلاميذ، دفتر، كلاس، قسم كينتميو للحقل الدلالي اللي هو école. Troisième exercice, bien la troisième série, père, mère, frère, sœur. كينتميو للحقل الدلالي اللي هو famille. Quatrième série, tristesse, peur, joie. حزن، خوف، فرحة ولا سعادة كتنتمي للحقل الدلالي اللي هو sentiment. أحاسيس هادو كاملهم دي سنتيمون. درس ساهل بزاف، بسيط بزاف، كنتمنى الشرح يكون واضح، تكونوا فاهمين شويه. تعقلوا على هاد لي زيكزامبل وبيان تعقلوا على اكزامبل واحد منهم باش يعطيكم اون بيتيت رابيل، وتعقلوا على لا ديفينيسيون حيت تقدر تكون عندكم في الامتحان. المهم ديروا الاحتمالات ديالكم كاملين. كنتمنى الشرح ديالي يكون واضح وتكونوا فهمتوا واستفدتوا معايا شويه. الا عندكم دي زامي ديالكم حتى هما في نفس المستوى طاقيوهم، صيفطوا لهم لا فيديو باش يستافدوا. وان شاء الله خليكم اون كونتاكت باش كل مره نحط كور خاص بصحاب الاولى باك. تهلاو في راسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.